كيجيش ناشف وما كيجيش عاوتاني فيه المرقه بزاف، كيجي بين وبين. وكنزيد عليه هيدايا الزيتون مقطع، داك الزيتون اللي عندكم متوفر عملوه، داكشي اللي متوفر عندكم. وغنزيد عليه شوية ديال الربيع، كان انا الربيع عملت النص في الاول اللي تعرق مع الخضيره ومع الكبيده ومع مطيشه، والنص الاخر دابا عملته باش نزين به، وحتى كيعطي واحد النسيمه ما كيكونش طايب، كيطلق النسمه احسن وكيطلق اللذة احسن. وواحد الطريف ديال الحامض مصير او الليمون مصير، هذا الطريف اللي بقى لي عملته، نتوما عملوا له الليمون مصير. وواحد الفليفله حمراء هيدا بحال اللي كتشوفوا زينت بها حتى هي. وهذا هو الشكل ديالو النهائي، وبالصحه والراحة. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة ظريفة على قلبكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوناش بالتشجيعات ديالكم اللي كتفرحنا وكتزيد وكتشجعنا نزيدوا للقدام. وكنشكركم جزيل الشكر على حسن المتابعة ديالكم.